أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الأولى من قصة امرأة يلي بقدم لكم إياها أنا كوثر الحنبوري. قصة بتدور أحداثها بلبنان بالعام 1976، يعني خلال الحرب اللبنانية. تحكي عن سيدة لبنانية اسمها إيفلين. هي سيدة جميلة مثقفة بنت عيلة مثل ما بيقولوا باللبناني. درست بقسم الآداب بالجامعة. من بعد ما تخرجت تعرفت على شاب حلو وسيم بالنحوي، عنده مركز، كان بيشتغل بشركة مهمة، يعني عنده بوست، وبحكم شغله كان بيشوف كتير ناس وبيتعرف على كتار. ربطت بيناتهم قصة حب حلوة وتزوجت بالزواج، والله رزقهم بالطفل الأول بعد شي سنة. استمر 5 سنين زواج حلو سعيد. الزوج عم يعطي الزوجة كل الاهتمام وكل الحب، وعم يعطي كمان ابنهم البكر كل الاهتمام والعاطفة. كان زوج محب، زوج يعني عم يعطي الزوجة كل شيء بدها اياه من اهتمام. لكن بعد هال5 سنين بدأت إيفلين تلاحظ انه تصرفات الزوج عم تتغير. صار يغيب اكثر عن البيت بحجة الشغل، بحجة اجتماعات الشغل، بحجة امور طارئة حصلت بالشغل. صار ينام حتى برا البيت. هيدا الامر بلش يدخل القلق والخوف على قلبها لإيفلين. صارت تحس انه في شيء ما بتعرفه، في شيء لازم تعرفه، في شيء كتير مؤلم بدها تعرفه. صارت تسأل عنه بالشغل بين الأصدقاء المشتركين، لحين ما اكتشفت شيء كتير زعلها، انه على علاقة مع امرأة تانية. مين هالامرأة وليش عمل هيك؟ انصدمت صدمة كتير كبيرة، خصوصي انه هي عطته كل عاطفتها، عطته حبها الكبير. هي ما تعرفت على غيره، هو اول انسان تعرفت عليه، اول شاب انجذبت لإله، اول شاب دق قلبها لإله. كان اول حب بحياتها، وحتى اول علاقة. ما كان عندها علاقات قبل مع شباب تانيين. حبته، عطته من قلبها ومن عاطفتها، ووثقت فيه، حطت كل ثقتها فيه. فكانت صدمة كتير كبيرة لإله. مين هي السيدة اللي هو على علاقة فيها؟ هل هي أجمل منها؟ هل هي عندها صفات أكتر منها؟ صارت تسأل حالها، أنا بشو قصرت معه؟ وليش عمل هيك فيي؟ وليش أنا ما بنجذب لشباب تانيين؟ ليش هو بده يكون يعمل هيك؟ أسئلة كتير كبيرة وصدمة كتير كبيرة. كيف عملت إيفلين من بعد ما عرفت؟ كيف بدها تتصرف؟ هل بتواجهه بالحقيقة؟ هل بتقله بدي انفصل؟ هل تطلب الطلاق؟ رح نعرف بالحلقة الثانية. كانت معكم كوثر الحنبوري بقصة امرأة. لاقوني إلى اللقاء.